Ok, donc نسرين تريكي universitaire، متضامنه برشا مع لينا ونتمنى برشا انها au moins تربحها ال prix Nobel هذايا، rien que على خاطرها اول حاجة تونسيه، و normalement احنا لازمنا نفتخروا الكلنا انه فما nomination pour quelqu'un qui est tunisien. هذه حاجة الاولى. الحاجة الثانية انها blogueuse، و blogueuse معروفة برشا في تونس، malgré اللي قاعدين يقولوا فيه، الكلام اللي قاعدين يقولوا فيه على الفيسبوك c'est du n'importe quoi، juste نعتبرها انا غيره وحسد. يتهموا فيها في برشا اتهامات باطله ما تمثلهاش بحتى علاقه. انا لينا ما نعرفهاش en personne، نعرفها à travers الفيسبوك، نعرفها à travers ال blog نتاعها، عمرنا ما تلاقينا. انا هوني جيت اليوم rien que pour la supporter، c'est un support moral، ونتمنى من كل قلبي انها تاخذ ال prix هذايا. Voilà، merci.